عبد القادر جريو. نروحوا الى شويه، نبدلو لكم شويه، نروح لكم شوية ال milieu. شارلومانتي، ورده شارلومانتي، شوفوا شارلومانتي شنو هي تقول. خوتي، انا باش نسقسيكم، انا حمام تاعي دايرة رجال جمعه جمعه من 6 تاع العشية ل1 تاع الليل ولا 2 تاع الصباح، ça dépend على حساب la clientèle اللي يكونوا عندنا. درك انا هذا جاي يطبطب ويصوني نوض فيا بيحمم، فهموني، داخله مع النساء ولا كي دير له؟ هرب عني ما رجال بالجمعه، شا جابك عندي دروك؟ اشرف شارلومان، العقلية الالمان ويعطي. هذا اللي راهي معاه شرموطه اشرف شارلومان والعقلية الالمان، هو بارون تاع الحرقه، يخدم الحرقة مع خاله اللي هو خردي بونوار، اللي حرك الشابة خيره، اللي هضرت عليها انا في 2023 باللي هو اللي حرك الشابة خيره. كان محكوم في قضية تاع حرقه وراهم غير كيطلقوه من الحبس. دروك جاي ما تقول، قولي للشعب، صارحي يا شارلومانتي، يا ورده سماتي، شرحي الشعب، قول لهم جا باش يجيب لي الدراهم تاع les joueurs، بلي راني نخدم معاه الحرقه، باللي خاله بونوار تاع بلجيكا واللي راه في توريفيخا في اسبانيا راه يرسل لي بوغبرون، ورانا نرهجو في الشعب الجزائري. ماشي ما جاش يحمم، علاه وهران ما فيهاش حمام؟ يجي يحمم، يجي يحمم عندك انتيا؟ ها زيدوا وشوفوا هذا بنت الحرام رايحة عند واحد مسكين زوالي لحيته شايبه، يبيع مسكين في المطلوع وفي اللبن، وربي يعاونو. لو كانت كدولة مدنية ودولة قانون، هذا الشخص كان راه يخدم خدمة شريفه ولا راه عنده تقاعد، عنده la retraite. لكن في جزائر الجنرالات ما صارش وسيلة اخرى باش يقوت روحه ويقوت عائلته تاع اولاده انه يبيع اللبن ويبيع الحليب ويبيع الفرماج والامور على قارعة الطريق في عمل خطير في l'autoroute يبيع. نزلت عنده هذه الكلبة وراحت تصور فيه بدون اذن تاعه وبطريقة مهينة تدل على سوء الاخلاق تاعها. مهما عندك مشارلومانتي، عندك ملايير ولا ما عندكش، راكي دايرة البوتوكس ودايره الفيلر وليتي شي زعما soi-disant تبريي شوية وما انت دايرة كي ال hippopotame، بصح كافيه كافيه بوجديه عداريه، اصلك اصلك هذه هي. وديري معاهم الملح والفرماج وديري في وسطهم الضو وعطيني قرعه البن. حبوك خف، انا على الارجي خف، انا رطاق تا خويا. هيا دهب دروك بيوضي باللبني طريق السلام 10 طوماطي. هيا كثر ساندويتشه دي بايت فرماج الطا كلشي كلشي، نوع نوع الحاج، نوع الحامي، حامية هيا حامية. شفتوا الطريقة تاع كيفاش تهضر معاه وتقزع فيه وتهضر بالتعجرف وتزقي، راهو في قد بوك هذا شارلومانتي. ما تخافيش ربي؟ وعلاش تصوري واش ديتي الاذن من عنده، ديتي autorisation من عنده باش تصوريه؟ ما تخافيش ربي يا الكلبة. وانت فاني كنتي نسيتي روحك، انت فاني كنت فيك القمل وكنتي فطرتي ما تعشي، وخالتي خير امك كنتي تضربي امك، وكنتو صاري فيكم وعد ربي والفقر كانت لكم في بولفار شارلومان. دروك بدراهم الحرقة وبدراهم الغبرة والمخابرات الارهابية طاقت لك الرطل وما يحاسبوكش، وتجي تحرقي في الناس، عندك البوطي 115 و 300 من وهران ومن كريستيان ومن رجقون، وترهجي في الجزائر وتدخلي في الكوكايين وفي البوغبرون، ورايحه مسكين. مرة رحتي واحد قاوري مسكين، هو الكلب تاعو مسكين يطلب برا في فرنسا ولا ما في بلجيكا، صورتيه قاعدة تتمسخري عليه بطريقة غير مباشرة. واليوم راح تصوري هذا الشيباني مسكين باين عليه زوالي مسكين، في قلبه كان يقول يا ربي انا شدت في حياتي باش ربي سلط عليا عذاريه، شعشبونه شرشبونه، بوجديه كيما هذه جاية تصور فيا، تفضحي فيه مسكين. وانت عندك 3 ملايين و4 ملايين مشاهد abonnés في التيك توك. تخافيش ربي. هادو هما الروابي البيضاء، هادو هما اللي عطاتهم الجزائر الجديدة. هذه هي شارلومانتي. شحال عندك دراهم نحرقك وفي ال retour نجيب البوغبره. هي وما داروا لها والو، جنرالات ما داروا لها، مخلينها تفسد في المجتمع وتدمر في الشبيبة الجزائرية.